وتيجي تقول لي شلبوكه ودربوكه والكلام الفارغ ده؟ ده ايه ده بقى؟ ده ايه ده بقى بجد يعني؟ دي دربوكه. الاهلي اعلن قبل قليل عن اتخاذ اجراءات قانونيه ضد مدحت شلبي وما اورده في برنامجه بالامس في MBC مصر ضد الكابتن محمود الخطيب والنادي الاهلي. الاهلي كلف الاستاذ محمد عثمان المحامي الكبير المستشار القانوني للنادي بالتقدم ببلاغ للنائب العام ضد ما صدر عن شلبي في هذا البرنامج ضد الكابتن الخطيب، وايضا تقديم شكوى عاجله للمجلس الاعلى لتنظيم الاعلام بشان ما ورد من مدحت شلبي ضد الكابتن الخطيب. بصوا الامور اللي زي كده انا دايما بقول ده الاجراء اللي المفروض او النهج اللي النادي يشتغل بيه، لان التجاوزات زادت والفتره الجايه فتره انتخابات يا معلم، وفتره الانتخابات طول عمرها مولد وحمص، فبالتالي ما عندكش حل غير ان انت تاخد كل اجراءاتك القانونيه حفاظا على قيمتك ورسالتك ونجومك ورموزك وفرقك الرياضيه. اللي بيحصل يا جماعه والله العظيم حاجه تغيظ. انتوا شايفين الناس ديت مسطرتها عوجه عامله ازاي؟ ده من العوج بتاع مسطرتهم هتخش في عينيهم. نادي يبقى محقق كل هذه البطولات وكل هذه العوائد وهذا النمو غير الطبيعي وهذه الميزانيه الاضخم في الشرق الاوسط، وتلاقي شويه ناس عمال تلسن وتتكلم وسايبين منافسين مديونين عندهم مشاكل عندهم مش عارف ايه، ما حدش بيفتح بقه، ما حدش بيتكلم خالص. اعلام ايه اللي هو الاحادي قوي ده؟ حتى يا سيدي لو انت عايز تهتم بالاهلي بس، لما تيجي تقول لي انه الاهلي دفع كذا لمارسيل كولر عشان يمشيه ودفع كذا لخوزير بيرو، من حقك تقول ومن حقك تسأل، وده منطق على فكرة سليم 100%. حتى لو كنت انت بتبالغ وحتى لو كانت الارقام اللي قلت لك غلط وحتى لو كان عندك هدف للتشنيع والتبشيع، لكنه حتى لو ده عندك، بس ألف باء تعريف إعلام محترم إن أنا أبص على الزاوية الكاملة، أبص الناس دي عملت إيه قبل ما تدعي إن الخطيب غرم النادي كذا في عقد ريبيرو أو عقد كولر. أقول لك طب هو جاب كام؟ لما يكون الخطيب في دورة أو في الدورتين 8 سنين، أنت بتاخد كام دوري؟ أنت نسبة نجاحك في بطولات الدوري في ال8 سنين فوق 95%. أنت لما تكون بتلعب